الاسعار مع بعضنا. شعطوا هنا؟ الله يربح. الله يربح. شعطوا هنا؟ 8 غير 100. الله يعاونك. شعطوكم؟ 6400. ما زالت بعيدة. قريبة. شعطوكم هنا؟ 58، 5 ملايين و800. شعطوه هنا؟ الله يربح. ومنا اعطيني. شعطوكم هنا؟ عطوها 84 كيف مازال. 84، 8 ملايين و400. هذا رب البارح. اعطوه 84. شو عطوكم؟ ما عطاوش، عطانا ب 1 12 في هذا. ان شاء الله يهبط السوق. شو عطوكم؟ عطونا 6 ملايين و550. 6 ملايين و550. شو عطوهم هنا؟ بيعوا لك على شو عطوكم؟ شو عطوكم؟ العيد. وش عطوك؟ هاي مش تاع 66. 6. والله ما ينتاع. والله. عطوه 6. شو عطوكم؟ 5 غير 100. 4 ملايين و900. هذه ب 4 ملايين و900. عطوكم؟ 51 على مش نمشي. شو عطوكم؟ غلبنا الحاجه. 8 ملايين و600. الله يبارك. كاين حتى الخير منا. لو سمعتوا منه. سمعتوا؟ الربعه هذو عطوني 17 و300، الكحله عطوني 18. الكعبة ب 17 مليون والكحلة هذه ب 18 مليون. كما راكم تشوفوا الأسعار في لا تقارن بالعام اللي فات. لا بأس، انخفاض مشهود في الأسعار، وربي يجيب الخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.